رقدوا وما مرت بهم سنة الكرى. وويلاه رقدوا وما مرت بهم سنة الكرى وغفات عيونهم بلا إخفاء متوسدين من الصعيد صخورهم. لازال جرح أبو فاضل غض لازال جرح أبو فاضل غضا طريا. رقدوا وما مرت بهم سنة الكرى. والله اللي شفت اليوم من ولاء وحب لهذا الرجل رقدوا وما مرت بهم سنة الكرى وغفت عيونهم بلا إخفاء متوسدين من الصعيد صخوره متمهدين خشونة حسبائي متدثرين بكربلا سلب القنا مزملين على الربا بدمائي خضبوا العاد خضبوا وما شابوا وكان خضابهم بدم من الأوداج للحنائي. ومغسلين ولا مياه لهم سوى عبر الثكلى يعني عبر الزين وخوازين عبرات ثكلى حرة الأحشاء. يا خويا انكسر ظهري ولا اقدر اقوم صرت مركز يا خويا الكل الهموم يا خويا استوحدوني بعدك القوم. صف لنا كيف خرجنا يلي شفته طلع لأخو عباس شلون طلع له قال رأيته يقع على الأرض ثم يقوم وهو ينادي وأخاه وعباسا وصل عنده شار راس أخوه خلاه بحجر تصببت دموعه على وجه أبي الفضل فتح عينه. أيها الفارس لا تقتلني أنا أنتظر جية أخويا قال الإحسان أنا أخوك أنا أخوك السوى أبو فاضل شال رأسه من حجر أخوه قال له ليش رفعت رأسك والله تجرده معه
قال أمن العدل أم من المروءة أموت ورأسي في حبسك. في أحضانك الدافئة الناعمة الحانية وأنت بعد قليل خدك على واهجة الرمضاء. قل له يا ساق الظام يا وكافل العلا هذا العلم طايح وبعدك من يشيله. شمت عدوي واشتفى منا غليلة ظلت يا خويا بالظما ترقى بسكانة. وويلاه عندما سمع باسم سكينة. شوف اللي عنده حسرة التفت لي شوية. اللي عنده حسرة على عزيز يصفك كفا على كف. هذا عانى مصوبة وراسه مفضوخ وايادي مقطعة. قال له يا اخوي حسين شيل السلام بهداي لا تذكر سكانة تراك تفتت حشاي. والطفل قصدتني وانا تبرعت بالماي شاقول لو قالت يا عم الوعد وينه. وويلاه قال له يا اخويا ايست من سمعه الصوت وطلعت وياها الحرم بابواب لبيوت وزانب مجيك تنتظر والقلب مفتوت. والطنب من طاح العلم ضج بحنينه. قلقوه فوق الثرى بروي حتى يجود. اسمع لولا سهم عيني وسهم الخرق الجود لو صل يا خويا كان مخيم بلا زنود. وتشوف اخوها زينب وقطعت يدانا. شباب يقول يوم مشي عنا قمعا سمع صوت متحشرج ضعيف حسين حسين. ماذا تريد؟ شوف وصيته. سلم عليها يا ضي العالم.
العالم وقلها جفوفي وعيني هامتك الخفي ذلها تبقى وحيدة وضايعة وطايح حملها بكفالة من يوم فارقنا المدينة بموت أبو فاضل الآن بموت أبو فاضل الشرع على الخامة ومزاج دمى بدمعة وصغى وسمع زينب أباب الخدار تنعى تزفر وابو سكنة انحنى فوقه يودعى وصار وعينه غمضها وقطع يا وسفة ونينة طلعت من كربلاء زينب طلعت بس متى التقت به تبثه شكواها متى تقول للسجاد ولد علي يا صوب ضرب المشرع يا ابن تقلي وعلى قبر ابو فاضل ارشدني ما ادلي خافي يقول جو كربلا ولا مرة واهلي واجب علينا الروح لا واجب علينا سادة سادة زينب شايلة أمانة وياها مغيبتنها في أثوابها ومتحملتنها طول الطريق شايلتنها شنو هالأمانة قالت وصلناكم يا أبو فاضل ولا جيتوا تنزلونا وهاي الروز جبناها ومنكم نطلب العنا أقرأ وراس حسان سمحوا لي تراها مكسر سنونا